إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون واعلموا أنكم إليه تحشرون وعلى أعمالكم محاسبون. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. عباد الله، لا طمأنينة للقلب إلا بالقرب من الرب، والتفاوت في الدرجات العلية بحسب القرب من رب البرية. قال تعالى: ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. قال ابن عتية رحمه الله: الدرجات العلى هي القرب من الله، والقرب من الله طبقات راقية ودرجات عالية. قال تعالى: لتركبن طبقا عن طبق. قال البغوي رحمه الله: درجة بعد درجة ورتبة بعد رتبة في القرب من الله والرفعة. ومن حقق الإيمان كان أقرب إلى الرحمن. قال الله عز وجل: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. قال ابن القيم رحمه الله: فابتغاء الوسيلة إلى الله طلب القرب منه بالعبودية والمحبة. فذكر مقامات الإيمان الثلاثة: الحب والخوف والرجاء. والقرب من الله لا ينال إلا بالقرب من حبيبه صلى الله عليه وسلم باتباع شريعته والتمسك بسنته. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله قريب ممن دعاه. قال الله عز وجل: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. قال ابن القيم رحمه الله: الله قريب لا يحتاج في دعائه إلى النداء، وإنما يسأل مسألة القريب المناجي لا مسألة البعيد المنادي. وهذا الأقرب من الداعي هو قرب خاص ليس قربا عاما من كل أحد، فهو قريب من داعيه. وعلى قدر ذكر العبد لله يكون قربه منه، وعلى قدر غفلته يكون بعده. يقول صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون الرب من العبد في جوف الليل الآخر، فإن استطعت أن تكون ممن يذكر الله في تلك الساعة فكن. والصلاة قرة العيون لما فيها من القرب من الله، لا سيما في حال السجود. قال تعالى: واسجد واقترب. يقول صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء. قال ابن القيم رحمه الله: السجود هو سر العبودية، والساجد أذل ما يكون لربه، فيلقي نفسه طريحا ببابه يمرغ خده في ثراء أعتابه، ولهذا كان أقرب ما يكون من ربه في هذه الحالة. ومن أراد القرب من الله ورسوله فليستكثر من الصلاة. فعن ربيعة الأسلمي رضي الله عنه أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أسألك مرافقتك في الجنة. قال: أو غير ذلك؟ قلت: هو ذاك. قال: فأعني على نفسك بكثرة السجود. قال الشوكاني رحمه الله: فيه دليل على أن من الناس من يكون مع الأنبياء في الجنة، وأن السجود من أعظم القرب التي يكون بسببها ارتفاع الدرجات عند الله إلى حد لا يناله إلا المقربون. وحظ العبد من القرب على قدر إحسانه في عبادة الله وإلى عباد الله. قال تعالى: إن رحمة الله قريب من المحسنين. وقال صلى الله عليه وسلم في تعريف الإيمان: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال ابن رجب رحمه الله: يشير إلى استحضار قربه وأنه بين يديه، وذلك يوجب الخشية والهيبة والنصح في العبادة وبذل الجهد في تحسينها وإتمامها. والحياء والخشية يتولدان من العلم بقرب الله، فاتق الله أن يكون
فاتق الله أن يكون أهون الناظرين إليك واستحي منه على قدر قربه منك، إنما يخشى الله من عباده العلماء. وكلما زاد العبد في طاعة الله زاد منه في القرب. قال تعالى في الحديث القدسي: وإن تقرب مني شبرا تقربت إليه ذراعا، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. قال ابن مسعود رضي الله عنه: سارعوا إلى الجمعة فإن الله يبرز أهل الجنة في كل جمعة في كثيب من كافور أبيض، فيكونون في القرب منه على قدر تسارعهم إلى الجمعات في الدنيا. ومن أراد القرب من الله فليترك ما يبعده منه من الذنوب والمعاصي، فإن الله قريب من التوابين المستغفرين، فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. والشرك والبدع لا تزيد صاحبها من الله إلا بعدا. قال الله جل وعلا: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. قال الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ما ازداد مبتدع اجتهادا إلا ازداد من الله بعدا، ومن كان من الله أقرب كان خوفه أشد، وكل أحد إذا خفته فررت منه إلا الله عز وجل، فإنك إذا خفته فررت إليه، ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، من ذاق حلاوة القرب من الله حصل له الأنس، وكلما اشتد القرب قوي الأنس، وكلما زاد البعد قوية الوحشة. والفردوس الأعلى هي دار المقربين، هي سيدة الجنان لقربها من عرش الرحمن. قال الله في الحديث القدسي: أولئك الذين أردت غرست كرامتهم بيدي وختمت عليها، فلم تر عين ولم تسمع أذن ولم يخطر على قلب بشر. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واحمي حوزة الدين، وانصر عبادك الموحدين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم اللهم موتانا وموتى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.